اليوم حبينا نشوف وين الجلسة الخليجية اللي كنت وعدنا فيها، لأنه شفنا وقتها تروج لهيدي الجلسة الخليجية وأنت كنت كتير مبسوط. وحتى يا أصدقائك المقربين بعت لهم إنه شوفوني بتاني يوم العيد بهيدي الجلسة اللي رح تشوفوا جو شخص تاني. نعم. طب وينه راحت؟ لا، ما في شيء راح، في شيء له ظروف، له اوقات. يعني مثلا في كتير مسلسلات بيقولوا انه، بكتير تلفزيونات بيقولوا انه هيدا غير صالح للعرض، او انه بالوقت الحاضر ما حنعرضه، وفجأة بنعرضه. انا بتصور توقيف الجلسة خدمني، انا بطلع على الاشياء من الناحية الايجابية، خدمني لانه ما في حدا ما حكي فيها. والاهم من هيدا كلياته ان شاء الله قريبا بنشوفها للجلسة الخليجية بصوت الجورعد ان شاء الله. يعني قبل هلا حضرتك عم بتقول انه اوقات مسلسلات بتعتبر غير صالحه وبترجع بتنزل، يعني معقول اعتبروا انه الجلسه الخليجيه تبعك كانت غير صالحه لهيدا الوقت هلا صارت صالحه فجاه؟ غير صالحة بتوقيتها، لكن هي لو مش صالحة ما تصورت من الاساس. انا بكل تواضع، حبي للهجة الخليجية والسعودية تحديدا بتخليني أنا كتير مبسوط أنه قدرت أوصل تقريبا لهاللهجة اللي هي غالية علي. وجو الجلسة هي جو راقص فرح، ونحن بوضع الناس، أنا وأنت وكلياتنا نحن بحاجة لحالة فرح، حدا يطلعنا من وضع كورونا، من وضع العالم ككل. فالجلسة حتعطي حالة طاقة فرح وحالة سعادة. وأصلا أنا يعني بهيدي الفترة كمان، هيدا سكوب لك، مشغول بألبومي الخليجي السعودي العراقي، وألبومي إن شاء الله حيكون فيه 5 أغاني عراقية والبقايا حيكونوا سعوديين. مين؟ شخص أنتج وعم يعمل الألبوم، بس بالوقت الحاضر ما حنقول اسمه، بس بقول أنا بشكر سموه، بشكر عطائه، بشكر إيمانه فيي وإيمانه بمحبتي وبإجادتي للهجة الخليجية والسعودية. يعني اليوم حظك حلو، قلت لك في اشياء ناطرتني حلوة، شو هي ما بعرف. في كتير فنانين، في كتير فنانين ناطرين حدا يجي ينتج. ما حدا ناطر، في كتير فنانين حينجوا هن لنفسهم، ما في حدا ناطر حدا. أنا بحترم آراء وقرار شركة روتانا، وشو بتقرر أنا أرضى بحكمة، وأكيد كل ملاحظاتهم أو إعادة المونتاج الجلسة ممكن يصير. بس في كتير أشخاص يلي انتقدوا جو على هذه الجلسة تحديدا، قالوا إنه ليش جو لابس الزي السعودي؟ لا يعني هلا نحن ما بدنا نطلع على شخص شخصين قالوا وبدنا نشوف بقيه الناس. حسينا الزي كان كثير بقلق، يعني المرحوم عبد الحليم لبس الزي، في كتير ناس لبسوا، وفي فنانين عراقيين لبسوا الزي السعودي. وبعدين يعني هيدا اذا انا لبسته لانه انا بحبه، واللي صمم واللي اشتغل سعودي، يعني انا ما عملت شيء غيرت بالستايل، بالعكس انا كنت فخور وشفت كتير آراء انه لا كتير رايح له كتير مهضوم. هيدا التفاصيل ما بيهمني، انا بيهمني صوتي، بيهمني احساسي، حالة الفرح، واجادتي للهجة الخليجية ومحبة الناس لإلي. تفصيل قالوا انه ما حيقدم ويأخر. جوال بعيدا عن الفن، حابين نسألك على موضوع. وقت اليوم شفتك يا جو هيك زيد جمال ونضارة وتألق، قلت لك يا جو شو السر؟ قلت لي عم حضر مفاجأة كريمات ومستحضرات باسم جو رعد. خبرنا عن هذا الأمر. والله يعني ما في واحد يخبي عليك شيء. طيب صراحة في شركة هي بتهتم بالجمال، وهيدي الشركة يمكن متابعة، وأنا كتير بيجيني تعليقات مش شوي شباب وصبايا بيسألوني سر نضارة بشرة الجو رعد، سر بشرة الجو رعد. اليوم بكتشف سر النضارة. فحأكشفه وقدم مستحضر شو هو سري، وشو الاشياء اللي أنا بستعملها، وشو الاشياء اللي بيقدروا يحافظوا عليها. هي بالنسبة للبشرة.
اما في ناس بيحبوا اللوك بشكل عام. قلت لك قبل هالمره نحن بلشنا باللاين تاع تياب، لكن للظروف اللي صارت، الثورة ومن بعدها كورونا والانفجار واشياء، وكان الألبوم قبل تأجل، فإن شاء الله حيرجع ينزل اللاين تاع تياب. لكن قبله إن شاء الله حننزل كمان مستحضرات خاصة بجمال الشعر. يعني اليوم رح نشوف كتير جو رعد 2 و 3 و 4 و 5. وحتشوفي جو رعد عم بيمثل، حابب مثل مسلسل، فيلم، حابب اعمل كل انواع الفن. يعني حابب فوت التاريخ، يجي يوم يكون بارشيفي بارشيفي الفني جو مثل، جو غنى وجو. معقول تكتب قصة حياتك هلا بما انه بدك تفوت التاريخ وحتى العالم تسمع؟ أنا ما قلت بدي فوت التاريخ. التاريخ مش أنا اللي بقرر فوته، أعمالك هي بتقرر إذا بتفوت التاريخ. أنا قلت بدي أعمل بتاريخي الفني، بدي أعمل بتاريخي الفني. في عندي تمثيل وغنى وشو هالإشي. يعني حابب ما روح من هالدنيا، مع أننا بعدنا بأولها، لكن ما بنعرف كيف يجينا انفجار. حابب أنه عن جد أعمل فيلم وأعمل مسلسل، لأنه التجربة مع السيدة نبيلة عبيد والسيدة نادية الجندي والسيدة هالة فاخر والسيدة سميحة أيوب كانت تجربة أكثر من رائعة. حبيت كتير أجواء التمثيل، كيف بتعيدي، كيف مثلا بيقلك نفس اللي قلته بدك تحفظه هو بالذات، ونفس الإحساس بدنا ناخده مثلا من ميلة تانية. عرفتي كيف؟ هيدا بيخليك هيك مركزة أكتر وما بتزيدي وما بتنقصي وبدها تركيز. يعني مش الموضوع هيك وإنه يلا مثلنا ولا. فأنا حبيت هيدي التجربة وإن شاء الله بنكررها.